اذا بسم الله الرحمن الرحيم، عندنا خاوتي 18 خروف بدري، خروف زين بسم الله ما شاء الله. عندنا في الصردي، عندنا في الدرع، عندنا في الوذن وذين زين، في كل زين. ها عندنا 18 راس، المكان عين ليلة بدري، بدري زين خلاص تاع 6 شهور و7 تشوفوا فيه. عند خوكم نعم الزوج الشاري، مرحبا به، اللي باغي يخدم العيد مرحبا بكم. المكان عين ليلة. صحة فطوركم وصحة رمضانكم خوتي العزاز. وراكم تشوفوا في السلعة، سلعة زينة، ربي يبارك خيرات.